مرحبا شباب، تحياتنا لكم. هاي قناة خاصة بالبلاوي. إذا ما كنت مشترك اشترك ولايك الفيديو يوصلك أي شي جديد. طبعا هذا تصوير لأحد المتابعين قال صور لنا طيور الحب اللي عندك أو الباجي مثل ما يسموهن. ما عندهن قليلات. إن أول ما جبتهن كان زوج اللي هو هذا الأخضر، هذا كله أخضر هسه هذا، وهاي هنا الطيرة مالتن أو النتية انفرخ هسه جوا 3 افراخ صفرة وبيها خضر. ما احب هنا كلش يعني، بس انا جبت زوج للزينة. هن كانوا بقفص صغير طبعا. فرخن 3، واحد طار واحد مات، وهذا واحد بقى من هذا الجو من جوا هذا الاصفر. وفرخت النوب بقفص صغير هم هو نفسيته، فقلت خلي اسوي قفص كبير احسن خطير ما يبقى هيجي. سويت لهم قفص النوف طلع مفرخ عنها. سوينا 3 الخضر وهذا الاصفر، وطبعا هذا الابيض هم واحد من اصدقائي جاب لي اياه، وهسه هم جوا يعني 3 افراخ. هواي تبيهن يعني كلش قليلة، ما احبهن مثل البلبل عشق يعني، هو الاول واحد. وهاي تحياتنا لكم، مثل ما طلبتوا مني صورت لكم اياها طيور الحب. تحياتنا لكم. هاي شباب مثل ما جاي تشوفون نثية أليفة كلش جاهزة للتزاوج. طبعا سؤال يطرح يقول شلون نقدر نزاوج بلابل الفحل الوحشي او على نثية أليفة. اذا تزاوجت فحل اقول نثية وحشي على فحل أليف، تقريبا يتأخر عندك الانتاج والتزاوج، يعني صعب كلش يعني. هي النثية اللي تحفز الفحل على التزاوج، فيكون الفحل وحشي والنثية أليفة يشترط يعني أكثر شي. مثل ما تشوفون النثية أليفة شلون يعني تحفز الفحل التزاوج والإنتاج. طبعا شلون نعرف بالبلابل المتزاوجات أم لا؟ تشوفون يعني واحد بصف الآخر نومتن بالليل سوا، تشوفون ماكو نتف ريش أو عرق سوا. طبعا اثنيناتهم تلقاهن سوا يعني يبدن يلمن عيش، او ساكتات ما حد يغرد لا حد يشربن واحد. يعني هاي الطريقة تعرف بلابلك من الزوجات. بس مثل ما جاي يشوفون شلون مزاوف نثية أليفة كلش جاهزة للتزاوج. طبعا هي النثية اللي راح اخليها هي الفحل اللي نشرت لكم اياه اخر فيديو. شوفون يا شباب، تحياتنا لكم، اشكركم على المشاهدة. لا تنسوا الاشتراك بالقناة. طبعا رجعنا لكم شباب. نسيت اقول لكم على شغله. سبب ما تتزوج النثية او الفحل ما تتزوج. طبعا السبب الاول انه النثية تكون او ما جاهزة او كبيرة بالعمر، والسبب الاخر انه تكون تبدي موسم تبدي الريش، او بعدها صغيرة او ما تعرف. بالنسبة للفحل انه يكون ضعيف او صغير او جاي يصفي ريش يبدأ تلك ريش، فما له واسبة بالزواج او التزاوج او الانتاج. هسه مثل ما تشوفون هاي النثية كاملة ريشها فول مواصفات، يعني زايفة كلش يعني، بس فحل تلقيح. تحياتنا لكم.